السلام عليكم. اليوم الاخوان جبت لكم الحل النهائي ديال ارتفاع المؤشر اللي كيكون هو السبب الرئيسي ديال قطع الدعم الاجتماعي المباشر على الاسر المغربيه. شوفوا معايا الاخوان، هذا المؤشر هذا راه كان اكثر من العتبة ديال امو تضامن ولا العتبة ديال الدعم الاجتماعي المباشر. وشوفوا الاخوان ملي درنا ليه التحيين بالطريقة الصحيحه، شوف شحال ولا الاخوان، ولا 8.90 ولا 95. الاخوان هنايا واستفد من جميع من امو تضامن بالمجان واستفد من الدعم الاجتماعي المباشر بالطريقة اللي غنشرح لكم في هذا الفيديو. بغيتي انت ان شاء الله تنزل المؤشر ديالك، ما عليك غير تتبع هذا الفيديو من الاول حتى الاخر، وما تنساش partager مع اي واحد من العائلة ولا الصديق ديالك كي عنده مشكل ديال ارتفاع المؤشر، لعل وعسى يكون هذا الفيديو ان شاء الله فيه الخير عليه ونزل ليه المؤشر ويستافد من امو تضامن من الدعم الاجتماعي المباشر. المهم الا كنتي اول مرة كتفرج القناة ديالنا، هذه القناة كنشرحوا فيها جديد ديال الدعم الاجتماعي المباشر وكنشاركوا معكم الحلول ديال المشاكل ديال الدعم. ما تنساش دير like لهذا الفيديو وتشترك في القناة الا كنتي اول مرة كتفرج الفيديو ديالنا. يلا دابا الاخوان بلا ما نطول عليكم نمشيو للتليفون باش نوريكم الطريقة الصحيحة باش تدخلوا للحساب ديال الاسرة في السجل الاجتماعي الموحد وكيفاش ديروا التحيين باش تنزلوا المؤشر ديالكم. الاخوان هنا اول خطوة باش تبداو عملية ديال تحيين المعلومات في السجل الاجتماعي الموحد باش تهبطوا المؤشر ديالكم، كتجيو لجوجل كتكتبوا السجل الوطني الموحد على هذا الشكل، السجل الوطني الموحد ولا السجل الاجتماعي الموحد، نفس الامر تيطلع لكم هنا السجل الاجتماعي الموحد RSE.ma، كتدخلوا ليه. هنا بالنسبة للناس اللي ما عارفينش، انا كندير بال détail باش يفهموا حتى الناس اللي ما عارفينش بلا ما يمشيو عند شي من المكتبة يبقى يضحك عليهم ولا شي حاجة. هنا تنجيو كنكليكيو على هذا ال profil هذا بحال ما هكا. هنا شوف بالنسبة للناس اللي déjà كيدخلوا لحساب الاسرة وعارفين ال mot de passe، عارفين كلشي مزيان، ما عارفش كتشوف كدير الحصول. بالنسبة للناس اللي ما عارفين كيفاش يدخلوا باش يديروا تحيين، كتجي كدير الحصول على كلمة المرور على هذا الشكل بحال ما هكا. هنا كتجي كتدخل المعرف المدني ديال رب الاسرة، كتدخل هذا الكود هذا هنا، كدير تاكيد، كيصيفطوا لك واحد الكود في النمرة اللي مسجل بها النهار الاول، كيعطوك واحد الخانة كتدخلوا فيها وكتدخل كلمة المرور الجديدة. كيقول لك دخل كلمة المرور الجديدة جوج المرات ودخل واحد الكود ديال الكابتشا. ملي كدير تاكيد كيقول لك تم تحديد كلمة المرور بنجاح. صافي، الطريقة باش تدخلوا لحساب الاسرة راه déjà شرحتها لكم، غتلقاو واحد الفيديو في القناة شرح فيه الطريقة مزيان. هنا الاخوان غندخلوا المعرف المدني، غندخلوا كلمة المرور اللي déjà عارفينها ولا اللي درتو كما شرحت لكم دابا. غندخل هاد المعلومات وندخلوا باش نديروا تحيين المعلومات ان شاء الله اللي غادي يهنيك من المشكل ديال المؤشر. هنا ملي كندخلوا الحساب ديال الاسرة تنجيو كنكليكيو على ثلاثة الشريطات، ها هما ثلاثة الشريطات. غير ركزوا معايا، راه القضية واخا ما تكونش قاري واخا ما تكونش فاهم غادي تفهم ان شاء الله الطريق غير بشوية، راه كنهضر معكم ببساطة باش تفهموا. كنجيو نكليكو على ثلاثة الشريطات، هنا كاين شوف طلب تسجيل، طلب تحيين المعلومات، طلب مراجعه المؤشر، طلب الشكاية، المهم بزاف، طلب تشطيب من طرف رب الاسرة، طلب تشطيب من طرف احد الافراد الاسرة. هنا هادشي كاع فوتو، كتجي انت لطلب تحيين المعلومات، ها هو كتكليكيو عليه ياك. ملي كتكليكي عليه بلاتي الاخوان نكليكيو عليه فحال ما هكا، كتكليكي عليه غير مرة واحدة، مرة واحدة فحال ما هكا كتكليكي عليه مرة واحدة. كنجيو هنا تيقول لي شوف، تيقول لي هنايا هنا ملي كتشوف القضية هنا اش كيقول لي هنا، تيقول لك طلب تحيين هو. ملي كتجي نكليكيو مثلا على هاد الانشاء، كتلقى هاد الانشاء هو الشيه، هاد الانشاء هاد ولا هاد ستيلو ولا هاد القلم هنايا. ملي كتوطى عليه شوف اش غيقول لك، يرجى تاكيد تحيين فحال ما هكا ياك. هنا تيقول لك بالنسبة للناس اللي غيطيحوا في هذا المشكل، غيقول لك هنا شوف لديك طلب سابق في طور المعالجة المرجو محاولة لاحقا. مزيان، هنا اش غدير؟ غنجيو حنا هذا راه ماشي في هنا وضعية الطلب في طور الانشاء، راه ماشي في طور المعالجة. ركز معايا في هذه الوضعية، حنا باش نحلو المشكل كنجيو كنكليكيو على هاد العين هادي. ها بالنسبة لهاد الحساب اللي كنشرح لكم بها الاخوان، راه درت ليه التحيين بالطريقة الصحيحة ونزل المؤشر، غير باش تعرفوا. كنجيو نوطاو على هاد العين الخضراء، ملي كنوطاو عليها تيبين لي بعض المعلومات هنايا. ديال رب الاسرة ديال هاد الحساب هذا. حنا هاد الشيء غادي نفوتوه، غنجيو هنا كما كتشوفوا الاخوان لتحت كتبان لكم التالي، حيت هنا معلومات ما عندكم باش ما عندها باش تفيدكم. غادي نديرو حنا غير التالي على هاد الشكل. هنا فين خصك تركز معايا مزيان باش دير تحيين بالطريقة الصحيحة. هنا شوف تيقول لك نوع السكن، نوع السكن، نوع السكن، ركز معايا. هنا نوع السكن راه تيكتبوا لك بزاف ديال الامور هنايا في نوع السكن. هنا انت على حسب براكه وسكن من نوع صفحي. المهم هنايا غتختار نوع السكن هنايا على حسب داكشي اللي ساكن فيه. ما لقيتوش هنا كدير اخر، هو اخر. بالنسبة لهاد الاسرة راه قدينا لهم مسائل هنا، بيت قروي بتابي والاحجار، المهم الى غير ذلك، هو بالطين. كنديروا المؤشر هنا ولا الطلب هنا كنخليوه. هنا كيقول لك عدد الغرف، كنديروا عدد الغرف هنايا مزيان. هذا غير الطلب الاول اللي هو خصائص السكن، كنسدو هاد الخانة، كنجيو الخصائص ولا الخصائص ديال الملكيات، ملكية الاسرة بحال ما هكا. الاخوان ركزوا معايا، هنا تيقول لنا شوف ممتلكات الاسرة، هل تمتلك سيارة؟ كدير نعم او لا بلا ما تكذب، راهما تيعرفوا كلشي. ها الدراجة لا، النوع كذا. المهم هنايا هادشي كامل كتعمرو تنخليوها مزيان. هنا كنجيو النفقات الكهرباء وديال الكهرباء الاخوان، هنا تيقول ليك العداد. هنا شوف كنتي عندك عداد ديالك انت، كتجي كدير ليه هنا. شوف الا ما كانش عندك كدير كاع لا بدون عداد، كان عندك كدير نعم عداد جماعي، نعم. الا كان عندك انت ديالك كدير عداد فردي، كان عندك جماعي ومجموعين في عداد واحد مثلا بزاف الناس كدير جماعي مزيان. كنسدو هنايا، ملي كنساليو تيقول لك هنا شوف نفقات الاستهلاك، انا 15 10 15. ملي كنساليو على انت دير ابسط حاجة. راه هاد الطريقة الاخوان راه نزل بها المؤشر اكثر من 20% ديال هاد الحساب هذا، وصل دابا 8.95، 8.95. بغيتو نوريه لكم راه في الاخر ديال الفيديو غنوريكم شحال وصل. هنا غادي نجيو شوف غادي نجيو فين وصلنا، نفقات المياه، نفقات المياه على هاد الشكل. كنكليكيو هنا تيقول لك عاوتاني عداد، نفس ال plan، كدير عداد فردي ولا جماعي ولا بدون على حسب انت واش عندك، نخليوها هكا. هنا كنجيو العداد كندير لهم انا 10 10 10. هنا الاخوان هاد الطريقة شاركوها مع اي واحد عنده مشكل ديال المؤشر، بلا ما تمشي للمكتبات راه ما غاديش ينفعوكم الا قليل وقليل. هنا نفقه الغاز ولا الغاز البوطات، هنا تيقول لك شوف قنينه صغيرة حجم اللي هي حجم المهم الصغيرة، كدير هنايا واش عندك، واش كتستعملوها ما كتستعملوهاش، كبيرة واش كتستعملوها ما كتستعملوهاش، كديروها هنايا. هنا بالنسبة لهنا الاخوان هاد المعلومات راه ما كيدقوش فيهم بزاف ديال البوطه وداكشي. المهم انت غير دير هادشي. المهم انت بغيتي تحيد كاع هادي ودير وحده هنايا ديرها. انا جربت هاد الطريقة راه خدمات مزيان. هنا بالنسبة للنفقه ديال الهاتف الاخوان، هنا على حسب انت اشنو كتملك في الهاتف. بالنسبة للهاتف هنايا دير انت المعلومات ديال الهاتف ديالك، المهم ديرهم هنايا. بالنسبة لهنا الولوج الى الخدمات، المهم هذا الشيء بالنسبة يستفيد فرد واحد على الاقل من نظام التغطية الصحي غير نظام مساعد طبي ديال امو تضامن. وزعما كاين شي واحد في افراد الاسرة كيستافد من شي نظام من غير امو تضامن ولا نظام امو، حنا هنايا درنا لا ياك. هنا بالنسبة لهنا سميتو المعلومات الخاصة بوسط القروي، هنا كاين ارض غير فلاحية لا، ارض مسقيه لا، عدد الابقار لا. هنا صافي ملي كنكمل هادشي كامل كندير التالي وكنمشي باش يدخل الطلب في طور المعالجة. ونوريكم دابا الاخوان النتيجة ديال هاد التحيين هذا كيفاش كتولي ان شاء الله. ملي غدير التحيين بالطريقة الصحيحة هاكي كتولي النتيجة وتنزل عندك المؤشر بحال ما هكا. الا تبعتي ولا الا طبقتي هادشي اللي شرحت لكم في هذا الفيديو راه غادي ينزل عندك المؤشر حتى 9. المهم شوف. قل من العتبة باش تستافد من AMO ان شاء الله ومن الدعم الاجتماعي المباشر كما كتشوفوا في هذا الفيديو. كنتمنى ان شاء الله التوفيق للجميع وبسلام عليكم.